مرات شباب يسالوني: شلون تطلع هيج مسافات طويله؟ ما تتعب؟ بالاستمرار راح تتعود وراح تبني عضل، وبعدها راح يصير كل شيء سهل عندك. احلى منظر ابو البايسكل هو الازدحام. هسه اني داخل الكاظميه، الوقت متاخر، راح تغيب الشمس، بس راح افركم وياي لا ظلم الدنيا. شوفوا هنا الزرع، ما شاء الله، حدايق تخبل. هسه قدامي صار كورنيش الكاظمية. شوف الورد الجميل، ما شاء الله. هاي الاجواء هسه، هاي كلها منطقة الأعظمية. هذا جسر الأئمة. حلوة الأجواء هنا العصريات. إذا ما عندكم شيء تعالوا تمشوا هنا، سووا رياضة. راح أروح هسه باتجاه منطقة الأعظمية، راح أصعد من هناك على جسر الأئمة وأعبر باتجاه الأعظمية إن شاء الله. وهسه من الأعظمية مرقد الإمام أبو حنيفة النعمان. هاي من السوق كله سوق مال سمك. هاي من طشة. شوف هسه انا دخلت بالدرابين وراح اطلع الكورنيش، كورنيش الأعظمية. شوفوا من دربونه لدربونه، طلعت قبل على الشط. وبهذا المكان الجميل تنتهي جولتي. الجولة ما انتهت، بس تصوير انتهى.